هي الله يلي ما سجدنا اللاله، جل تعالى عزة وجلاله، لا منجي منه وفيه الملجا، فاز ونجا من يعترز في جاله. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا البطالة، الجود جوده والعطاء من جوده، ومن كل خير نطلبه ونساله. الله يجملنا مع أهل العليا، من عانها الله جمل الله حاله. الوقت سيف والمواقف تفرض، لا الحمل لا ثقل كون جماله. ليل الفرح والعز شعشع نوره، كم شاعر لأجله طرق مواله. وانا طرقت من الطروق هلالي، على كثر طرقه وسيع باله. ابحث عن الجزلات واكتب واشطب واكتب وارتب وارتقي لجزاله. مثايل تطرب لها الذويقه وتكرم. يقول الشيخ والشاعر شاعر يام علي بن بلال، يقول ألا يا لبيب افطل منصاك لا تخطيه، ومنصى قصيد المدح منصاك وافطل، ترى الهرج له روح من التجربة تحيه. ومن قبل هذا بيت شعر على حله، حرج بن قاسم ما تباع الجواهر فيه، على غيرها لها ما تجيب الثمن كله. ترى مال بعض الناس عند الرجال وجيه، وفي من جهل بالتجربة تظهر الخلة. وترى البشت فوق اللاش نوع من التشويه، فلا تبتليه ببشت ما هو بكف ولا. ومن جاوز 20 والشام ما يقضيه، هذا يام حصنت التقاليد والملة. إلى سلم لا تفرح وإلى مات لا تبكيها. الأول يقول وكل شيء على حله، نجح الفتى بالحلم والعلم والتوجيه. وترى الترك يطمث لمعة السيف والسلة.